أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم सुबहान अल्लाह। وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة सुबहानल्लाह حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها माशाअल्लाह وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين सुबहान अल्लाह। وقالوا الحمد لله वाह सुबहान अल्लाह। وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده सुबहान अल्लाह। وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة सुबहान अल्लाह। من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين من الجنة